بما اننا في رمضان فرمضان لازم يكون فيه قمر الدين. وكل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم علينا وعليكم يا رب. وطبعا رمضان ما بيكملش من غير قمر الدين، هو الراعي الرسمي لسفرة رمضان. فتعالوا النهاردة اعرفكم ازاي نعمل قمر الدين يكون طعمه حلو وكمان قوامه مظبوط. وفي الفيديو ده هعرفك على كل اسرار قمر الدين اللي هتطلعه معاكي مظبوط جدا وطعمه بيبقى حلو. يلا نبدأ ونشوف طريقته، بس ما تنسوش تدعموني بلايك وتشتركوا في القناة. هنحتاج لفة قمر الدين، اللفة دي وزنها حوالي 400 جرام. وطبعا في انواع كتير في السوق، فلازم نختار نوع كويس عشان يبقى طعمها حلو. طب بتعرفوه ازاي؟ هتضغطوا على اللفة كده وهي جوه الكيس. لو لقيتوها لينة كده وطرية في ايديك وبتتحرك معاكوا، دي بتكون طازة. لكن لو لقيتوها ناشفة كده ومحجرة فبلاش تشتروها. ودلوقتي شلت الغلاف اللي كان بره وبدأت اقطع اللفة حتت صغيرة زي ما انتم شايفين كده، وبنزل بيها على طول في الحلة اللي انا هسوي فيها. واسرع حاجة تقطعي بيها قمر الدين وهي المقص، بيبقى اسهل بكتير من السكينة لان قمر الدين بيبقى بيلزق شوية، فالمقص بينجزنا وكمان بيختصر معانا في الوقت. وبعد ما قطعته هضيف عليه لتر وربع من المياه المغلية، ولازم المياه اللي هنضيفها تكون بتغلي عشان تفك معانا قمر الدين بسرعة وكمان تخليه يدوب في اسرع وقت. وبعد ما نزلنا بالمياه المغلية هسيبه يتنقع براحته خالص، مش هنستعجل عليه عشان كل ما قعد في المياه كل ما هيدوب اكتر. لو عندكم وقت سيبوه ليلة كاملة في التلاجة، لكن لو مستعجلين وعايزين تعملوه على طول من ساعتين ل3 ساعات في المياه المغلية كافيين جدا. ودلوقتي هنبدأ نقلبه بالمضرب اليدوي وهو على النار. ولو حسيتوا ان هو كلكع معاكوا شوية او لسه فيه قطع مزبتش، ما تقلقوش خالص، ده بيكون طبيعي جدا في قمر الدين. نضربه بالهاند بلندر وهو في الحلة كده عشان ينعم معانا تماما. بعد ما ناعم معايا تماما وما بقاش فيه اي قطع من قمر الدين، بعد كده هبدأ اضيف عليه السكر. ضفت هنا 6 معالق كبيرة من السكر. واضافة السكر طبعا ده على حسب الرغبة، ممكن تدوقوه كده وتزودوا او تقللوا زي ما تحبوا، مفيش اي مشكلة. بعد ما ضفت السكر هقلبه كويس. هقلبه كويس لعند ما اتأكد ان السكر داب تماما. في المرحلة دي النار كانت متوسطة، ممكن في اللحظة دي تدوقوها وتشوفوا سكرها. طلع قليل تقدروا تزودوا براحتكم قبل ما نضيف النشا، لان بعد النشا قوام قمر الدين بيتقل شوية والتحكم فيها بيبقى صعب. بعد كده هبدأ اجهز النشا، وده اللي بيخلي قوام قمر الدين يبقى معانا تقيل شوية. في بولة هضيف فيها ربع لتر مية، عليهم 5 معالق كبيرة من النشا. مقدار النشا هنا بيكون كافي جدا للفة قمر الدين، وزنها حوالي 400 جرام، فياريت ما تزودوش عن كده. وبالنسبة للمية اللي انا ضفتها على النشا، بندوب النشا هنا في مية باردة او فترة من الحنفية، اوعوا تدوبوه في مية سخنة عشان هيكلكع منكم فورا ومش هيفك ابدا. بعد كده هنقلب النشا كويس من المية، وتأكدوا انكم قلبتوا النشا كويس قوي من تحت. بعد ما النشا داب كده وفك كويس هنبدأ نضيفه على قمر الدين. ودلوقتي هنزل بالنشا اللي دوبناه، ايد بتصب النشا والايد التانية بتقلب باستمرار. وخطوة التقليب دي بتكون مهمة جدا عشان النشا ما يكلكعش مننا او يلزق في الحلة، ولازم نقلب لعند ما القوام يتقل ويظبط معانا. وبفضل طبعا ان انا استخدم المضرب اليدوي مش المعلقة في الخطوة دي، لان هو بيوزع الحرارة والنشا بسرعة جدا وبيدينا قوام كريمي ناعم جدا وبيبقى قوامه كويس. النار في المرحلة دي كانت متوسطة مايلة ان هي تكون هادية. هنفضل نقلب باستمرار لعند ما نحس ان القوام بدأ يتقل في ايدينا ويبقى مظبوط جدا. واول ما يبدأ ياخد اول غلوة ويطلع البابلز او الفقاقيع دي هنطفي عليه فورا. ودلوقتي هبدأ اصبه في الطباق وهو لسه سخن. ميزة ان احنا نصب قمر الدين وهو لسه سخن ان الوش بيفضل مستوي وشكله بيبقى ناعم جدا ومفهوش اي كلاكيع ظاهرة. لكن لو حسيتوا ان الوش مش متساوي قوي او كان يعني هو برد معاكم شوية، هنهز الطبق هزة خفيفة بس كده يمين وشمال وهو سخن برضو، هتلاقوا ان الوش اتساوى وبقى شكله حلو. كمان وانتوا بتصبوا لو في اي نقطة جت على حرف الطبق امسحيها بمنديل وهي برضو لسه سخنة، عشان لما تبرد بتلزق وبتبوظ شكل التقديم جدا. وريحتها في الوقت ده كانت طالعة ما شاء الله جميلة جدا. وبجد مفيش اسهل من طريقة قمر الدين، طريقته سهلة جدا وبسيطة وفي الاخر طعمه بيبقى حلو جدا. وبالنسبة للتزيين انا حقيقي بستنى كده دقيقة او دقيقتين قبل ما اضيف المكسرات او جوز الهند والزبيب، عشان تشد شوية والمكسرات تفضل ثابتة على الوش كده وما تنزلش لتحت. ضفت عليه شوية جوز هند على كل طبق وكمان هضيف معاه الزبيب. وبجد الحاجتين دول مع قمر الدين بيخلوا طعم حلو جدا. ودي بجد احلى واطعم قمر الدين، ممكن تجربوه وتعملوه في البيت.
لو حابين تاكلوه وهو لسه دافي كده بيبقى طعمه حلو جدا، لكن لو حابين تاكلوه وهو ساقع فهتسيبوه يبرد شوية وبعد كده هتدخلوه التلاجة، وفي الحالتين بيبقى طعمه حلو. ودي كانت طريقتي في قمر الدين، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا منه لو بمعلومة بسيطة. وياريت لو وصلتوا لعند هنا ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد من فيديوهاتي، واشوفكم على خير في فيديو جاي.